قلت لي بقات تشوف فيا مزيان بقات لي تبكي كتعش شويه لا مزيان مزيان قريب تخرج ولا مازال لا قريب قريب وفين غتمشي وا ما تي وقول لي بعدا شكون جا عندك من الفاميليا ديالك كيجوا حتى العائله جات الوالده اه جات خوت خوتي بقى الوالد اللي ما جاش وفين الوالد فين واش شادين وباقا شادين ولا يشدوا وا واش نقول لك شادين من نهار الموضوع وانت تبغي تشد الوالد تبغي لا ما بغيتيش يتشد انا اش تقول ليه واش تقول ليه هو كنقول ليه غير كنقول ليه تلقوه انت كنتي حاس راسك مريض وعيان هادشي اللي كاين انا ما عليه والو راه ما عليه والو لا ما عليه والو عاودني شي حاجه على الوالد كيف كان معك كيفاش كان كيعاملك معامله مع الوالد كيف كنتي معاه لا مزيان ما حتى شي حاجه ما كاين حتى شي حاجه مزيان عاملني انا هذاك الشيء منك هذا الشيء مني انا اللي كنت دابا باش تقول لي مع الوالد هو كنقول لي ما انا مسامح ليه كنقول لي ما انا مسامح ليه صافي هذاك الشيء اللي كاين انا مسامح ليه دابا معاش كتفيق هنا وعاش كتنعس كتفيق بكري تفطر تغدى كلشي اه كلشي كلشي يعني. ولا كيوقف شويه كيوقف مرة شي شويه شي شويه نسيت اش غدير بها واه واحد الحصيقه صافي اش غدير الفلوس اللي عطاو المهم انت داك وصافي ها باش ندورو باش يا سبيتار تهلاو فيك لا تهلاو فيك مزيان يا سيدي الله يخلصهم كاينه ولا كورينا ما عرفتش شنو هو في الدار في الدار في الدار اه في الدار حيت قال لي كيقول الناس علاش تبن في راسك قال لك تبن عامر راسك كنت كنفرش غير التبن اه دابا كان عندي التبن صافي التبن في الكوزينه كتحطو التبن اه التبن كنحطو التبن غير البعيد واش الشعر شنو لا كيخافوا عليا نيل كيخافوا عليا هادشي اللي كاين عمرك قريتي ولا المدرسه؟ لا عمري ما قريت ملي كبرتي وانت على القابله صغير كنت نخدم صافي اه كنخدم صافي الوالد ديالك شنو؟ مكي مكي اه ما كانش كيضرب لا والو لا ما كيضرب ملي مرضتي دخلت صافي صافي في البلاصه صافي صافي بقيت تما حيت الوالده قالت لي راه كوزينه كوزينه وكيديروا فيها التبان يديروا فيها كلشي كلشي كوري كنت كتسميه كوري ولا كوزينه بحال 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 دابا ملي جات الوالده ما قالتش كان غادي تجي عندك فاميلتك ما جاوش قالك غادي يديوك للدار ولا لا ما قالوش اي واش دابا فين باغي يخليوك لا خاص الوالده ما قالت والو ما بكات عليك ما بقيتي فيها ما والو لا كلشي راه شتي ايوا واش خاصها ترجع عندك باش تقول ترجع للدار والله دابا خصك دابا الصح بغاو دابا الصح دابا اش بغاو بغاو دابا بغاو الصح وديو في الشهر حيت راك ولدهم خصك تعيش معاهم دابا ملي قال لك الوالد راه في الحبس كي حسيتي؟ كي حسيتي ملي قال لك الوالد راه في الحبس كي حسيتي الشعور ديالك؟ وا شنو نقول لك انا؟ ما بغيتش داك الشيء ما ما بغيتوش انا يبقى في بزاف انا دابا بقى فيا بزاف ما بغيتوش قال لي الدري خويا عادي قال لي راه مسكين راه داير بزاف قال لي راه داك الشيء كيخمم وداك الشيء مسكين ما صابرش ولا قالوا لك بغينا يبقى في الحبس اش تقول لهم ما بغيتش يبقى اش تقول لهم بحال اش تقول لي كي كتحس لا ما بغيتوش انا ما بغيتوش انا بغيت انا نشوفه كاع هذا ما بغينا انت كنطلب بغيت نشوفه كاع بغيت انا ما بغيتوش يبقى في هذاك الشيء دابا لا فوت ديالي انا لا فوت ديالي انا دابا هو ما عليه والو واخا يشدو يا ماشي لا فوت ديالك حيت انت كنتي مريض في راسك هذا الشيء اللي كاين والو انت مرض جابو لك هذا الشيء اللي كاين مع الله ني دابا عاملني انا دابا ما بغيتش لي انا داك الشيء واخا ما داك الشيء انا مسامح العربي دابا كنشوف الحاله ديالك تحسن دابا ياك ما غاديين فيك هاد الناس ولا والو غاديين ليا مزيان شحال باقي لي تقريبا واش الميدسان قال لي انت خرج صافي دابا الميدسان راه دابا الميدسان راه شاف كيشوف يوميا ودابا الحاله ديالو راه تحسنات دابا صافي راه غادي باقي ما غادي يديروا لي الخروج ديالو ان شاء الله غادي يخرج
حتى كتشوف به يمكن وما سخاش بكم سخيتي بهم لا ما سخيتش بهم ولكن خاصك تمشي للدار ياك هذاك الشيء اللي كاين يمشي حدا والدي خاصو حتى المهم الاجراءات درنا ليه التحاليل درنا ليه كل شيء اي حاجه راه عندهم مزيانه وخاصو حتى الجو العائلي يكون مسمن دابا خاصو دابا العائله ديالو واخا غلطت في حقه كيسامحهم كيسامحهم خاصو يكون وص منه باش يحيد عليه حنا ما غنبقاوش معاه خاص واحد اخر فيه يجي يداوي ونعالجو معاه جات عندو لك جات مو جاو خوتو جاو العائله كلها الجيران صحابو كاع صحابو كجا الحمد لله هو بخير وهو حتى خاصو يكون دابا راه ولا مزيان صافي خصو دابا دايرين لي الخروج كنتسناو امتى يجيو الاجراءات الاوليه تاع الاداره مليت مشي للدار شافوا الترويج داروا ليه الترويج كلشي ولا كاينوض مشي للدار خرج تمشي شويه باش عندي الصبر تمشي للدار يلا السلعه بشكرا يلا التيكيت دابا السي العربيه راه غادي يمشي للدار يلا فراسك وعاود والديك ما تبقاش تخرج وجي له بالو بالا درت شي حاجه جي ما قلتش من سميات انا سميت انا لينا باهيش هادي باهيش وانا هادي فاتيح هادي حاده هذا هو اللي كان قادري تبارك الله يلا لا كيعرف كل شيء كيعرف هارون الرشيد دارين بكين الله يعافيك ملائكه الرحمن دارين بملائكه الرحمن